ممتاز محل الحسناء التي بني لأجلها واحدة من عجائب الدنيا. عندما خطبت ممتاز محل لزوجها المستقبلي شاه جيهان كانت تبلغ من العمر 14 عاما فقط، في حين كان عمره 15 عاما. دامت خطبة شاه جيهان وممتاز محل من عام 1607 حتى عام 1612، وخلال سنوات الخطبات الخمس هذه تزوج شاه جيهان بزوجته الأولى الأميرة قندهار بيجوم. وعندما بلغت ممتاز محل سن 19 تزوجت شاه جيهان لتكون بذلك زوجته الثانية وحبه الأبدي. تزوج شاه جيهان بالزوجة الثالثة بعد فترة من زواجه بممتاز محل، إلا أن المؤرخين ذكروا أن زيجاته تلك كانت عبارة عن تحالفات سياسية بحتة، وأن ممتاز محل كانت حبه الوحيد الذي لا ينضب. وقد كان الإمبراطور مأخوذا بممتاز محل لدرجة أنه بالكاد كان يجتمع بزوجاته الأخريات. عندما وصل شاه جيهان إلى العرش في عام 1628 اختار ممتاز جيهان لتكون إمبراطورة المغول، متجاوزا بذلك زوجته الأولى، وقد أطلق عليها لقب ملكة جيهان أو ملكة العالم، وملكة الزمران أي ملكة العصر. كان ذلك إلى جانب كونها حبيبته وصديقته ورفيقته. وكانت ممتاز محل مستشارة الإمبراطور في شؤون الحكم والسياسة، حتى أنه منحها ختمه الإمبراطوري الذي كانت تصدق به على المراسيم المتعلقة بشؤون الإمبراطورية الداخلية والخارجية. بمعنى آخر كانت تشاركه في الحكم بكل تفاصيله. كان لا يطيق الابتعاد عنها لدرجة أنه كان يصحبها معه في جميع رحلاته وغزواته وحملاته العسكرية رغم حملها المتكرر. فقد أنجبت ممتاز محل للإمبراطور 14 ولدا، منهم 8 أبناء و6 بنات. مات 7 منهم عند الولادة أو في سن مبكرة جدا، وذلك خلال 19 عاما قضاها الزوجان معا. الحزن يثقل كاهل الإمبراطور. توفيت الإمبراطورة بسبب نزيف حاد أصابها أثناء ولادة طفلها الرابع عشر بعد مخاض طويل استمر نحو 30 ساعة، وذلك في عام 1631 عن عمر يناهز 38 عاما. تم دفن جثمانها مؤقتا بمدينة برهانبور في حديقة مسورة معروفة باسم زينباد على ضفة نهر تابتي، في أعقاب فاجعة الإمبراطور بزوجته الراحلة. قيل أنه حزن حزنا أشاب شعره، غير ملامح وجهه وأحنى ظهره، إذ مكث في عزلة تامة عاما كاملا. وقيل إن ابنته الكبرى جهانار بيجوم استطاعت أن تخرج والدها تدريجيا من هذا الحزن ليستعيد عافيته ويقرر بناء واحد من أعظم الصروح التاريخية في العالم الإسلامي. عندما أتم الحرفيون بناء تاج محل وبعد حوالي 22 عاما من وفاتها، تم نقل رفات الإمبراطورة ممتاز محل في تابوت ذهبي إلى ضريحها الجديد. هناك العديد من النظريات حول أصل اسم تاج محل، إذ يذهب بعض المؤرخين إلى أن اسم تاج محل اختصار لاسم ممتاز محل، بينما يقول آخرون إن السكان المحليين في آجرا قد أطلقوا على الإمبراطورة اسم تاج محل، واعتقدوا أن المقبرة قد سميت باسمها، لكن لا توجد دلائل قوية على أصل الاسم بكل الأحوال. بناه إمبراطور عاشق ليكون جوهرة الفن الإسلامي في الهند وواحدة من عجائب الدنيا، وشارك في بنائه حرفيون ومهندسون من بغداد وشيراز وكشمير وبخارى والقسطنطينية وسمرقند، مستخدمين أكثر من 40 نوعا من الأحجار الكريمة. التاج الأعجوبة. تاج محل تحفة معمارية شارك في بنائها حرفيون من كل أنحاء الأرض. على ضفة نهر يامونا في مدينة آجرا شيد تاج محل بالمرمر الأبيض بأسلوب معماري فريد يجمع بين الطراز المعماري الفارسي والتركي والعثماني والهندي.
البوابة الرئيسية لتاج محل واحدة من 5 عناصر مكونة لهذا الصرح: الضريح والمسجد وبيت الضيافة والحديقة والمآذن. هي عبارة عن مدخل لمحراب مقوسة الشكل يصل ارتفاعها إلى وسط المبنى، وتحضها كتابات باللغة العربية لآيات من القرآن الكريم. بمجرد دخولك الضريح سوف ترى غرفة مركزية مرتفعة والتي تقبع تحتها غرفة الدفن، ويوجد العديد من الغرف الأخرى والتي استخدمت لدفن باقي أفراد العائلة الملكية. أما عن قبري شاه جيهان وممتاز محل فقد تم وضعهما جنبا إلى جنب، ومزخرف على قبرهما آيات من القرآن الكريم وأسماء الله الحسنى، وهذه الزخرفة مرصعة بالأحجار الكريمة. في إضافة للجمال الساحر لتاج محل، يقف مبنى على الناحية الغربية للضريح وهو لمسجد جيهان نوما المصنوع من الأحجار الرملية الحمراء، وفي مقابل المسجد يوجد دار للضيافة، والاثنان معا يشكلان توازنا وتماثلا مذهلا يضيف جمالا على عمارة التاج. أما عن الحديقة التي تجمل التاج فهي مبنية على غرار طراز الحدائق الفارسية، والمبنية هي الأخرى على مفهوم حديقة الجنة الذي أدخله بابور إلى الهند، وهي ترمز بالأساس لمفهوم الجنة في الإسلام. ماء في المركز تنبع منه 4 قنوات ماء في رمزية لأنهار الجنة ال4: نهر من ماء، ونهر من لبن، ونهر من عسل، ونهر من خمر. هذه الحديقة مليئة بالفاكهة والزهور والطيور والأشجار. الصرح من المنظور الهندسي. لا نعلم على وجه التحديد هوية المهندس الذي قام بتصميم هذا الصرح، لكن يرجح المؤرخون أنه المهندس الفارسي أستاذ أحمد لاهوري، ويقال كذلك أنه من المحتمل أن مهمة التصميم كانت مسندة إلى المهندس التركي عيسى أفندي والشيرازي محمد سيازي خان. استغرق بناؤه قرابة 21 عاما، إذ أعطى الإمبراطور شاه جيهان الأوامر ببنائه في العام 1632، ولم تكتمل المهمة حتى عام 1653. تاج محل مبني كليا من الرخام الأبيض، ويتكون من مجموعة من المباني التي استغرق بناؤها 22 سنة: 15 سنة لبناء الضريح، و5 سنوات أخرى لبناء المآذن والمسجد والبوابة الرئيسية والحديقة. وتم الاستعانة ب1000 فيل لنقل مواد البناء، واستخدم 28 نوعا مختلفا من الأحجار الكريمة لترصيع الضريح. شارك في بناء تاج محل حوالي 22 ألفا من العمال والمهندسين القادمين من مختلف بقاع الأرض، فقد تم جلب المعماريين والحرفيين من بغداد ومن القصور العثمانية في تركيا، وقدم مصممو الحدائق من كشمير، والخطاطون من شيراز، والحجارون والنحاتون وحرفيو الجاس ومصممو القباب والبناؤون من بخارى والقسطنطينية وسمرقند. بني ضريح الإمبراطورة المغولية من الرخام الأبيض النقي الذي تم استخراجه من محجر جبل ماكراتا، والذي يبعد 563 كيلومترا في إقليم راجستان، وتم استحضار الحجر الرملي الأحمر من دلهي، كما أحضرت الحجارة الكريمة بالقوافل من كل أنحاء الأرض، حيث أحضر ليشب من النيجاب، والعقيق الأحمر من بغداد، والفيروز من التيبت، والملكيت واليشم والكريستال من تركستان، وغيرها من اللؤلؤ والألماس والزمرد والصفير، إذ استخدم في بناء تاج محل أكثر من 40 نوعا من الأحجار الكريمة. أساطير تحيط بالمكان. أما عن الأسلوب المعماري الفريد الذي اتبع في بناء هذا الضريح، استخدم المهندسون العديد من أساليب الخداع البصري التي جعلت من تاج محل تحفة ترقى لمستوى واحدة من عجائب الدنيا ال7، إذ يتغير لون البناء مع اختلاف أوقات النهار بحسب موقع الشمس وانعكاس الماء على المرمر الأبيض.
قيل إن الإمبراطور شاه جيهان قد أمر المهندسين بأن يصمموا تاج محل بطريقة يتمكن فيها من مشاهدة الضريح أو انعكاسه في الماء من كل جانب من جوانب قصره. وقيل أيضا إن الإمبراطور قد أمر بقطع أيدي المهندسين والحرفيين الذين أسهموا في بناء هذه التحفة المعمارية كي لا يقوموا بتصميم وصنع مثلها في أي مكان آخر بالعالم، إلا أنه لا توجد دلائل قطعية تثبت هذه الأقاويل، وربما هي مجرد مبالغات رواها العامة في وصفهم لعظمة هذا الضريح وتميزه. لا عجب أن تعلن اليونسكو في عام 1983 أن تاج محل موقع تراث عالمي، وأن تصفه بأنه درة الفن الإسلامي في الهند ومن أجمل نماذج التراث العالمي.